مرحبا مجددا بكل متتبعي قناة ذلك الكتاب، وكما عودناكم دائما مع موضوع جديد متميز رائع وأصيل. موضوعنا في هذا المقطع عن تجارب الموت الوشيك أو الموت المؤقت بين العلم والخيال. الموت هو تلك الفكرة الدينية والعلمية والفلسفية التي لا تزال غامضة وتثير الكثير من التساؤلات والأبحاث التي ما زالت مستمرة للبحث عن حقيقتها وماهيتها. وإن كانت النظرية الدينية قد قدمت العديد من الأجوبة المتعلقة بالموت، فإنه في الجانب الآخر العلمي لا يزال غامضا ومبهما. ولعل تجارب الموت الوشيك الذي هو موضوع هذا المقطع من المواضيع التي تكشف كثيرا عن الموت وماهيته. فما هي هذه التجارب وما هي حقيقتها؟ من الظواهر الطبية الغريبة التي حظيت في العالم الغربي والعالم عموما بعدة دراسات في العقدين الماضيين واصطلح عليه بتجارب الموت الوشيك. كما ألفت في هذا الموضوع العديد من الكتب والأوراق العلمية والبحوث المعتمدة طبيا وعلميا وجامعيا. وتعريف هذه الظاهرة باختصار هو أن بعض المرضى الذين تتوقف قلوبهم عن الخفقان لعدة دقائق نتيجة لسكتة قلبية أو دماغية عندما يعودون للوعي بعد موتهم السريري واقترابهم الشديد من الموت، فإن بعضهم يحكي عن وقائع غريبة حصلت لهم في عالمهم غير عالمنا هذا خلال الفترة التي سجل فيها الأطباء توقف قلوبهم وأدمغتهم عن الحياة. وهذا الأمر تم رصده إكلينيكيا في جميع دول العالم تقريبا، ولا يؤثر فيه الدين أو الجنس أو الخلفية الثقافية. والغريب في الموضوع أن هؤلاء يحكون تجارب متشابهة أو حتى متماثلة، حتى وإن لم تكن لهم معرفة مسبقة بالموضوع. هذه التجارب التي تتمركز حول النقاط التالية: أولا، شعور المريض بأنه قد خرج من جسده، حيث ينظر لجسده المسجى في مكان أعلى ويرى ويسمع الأطباء الذين يلتفون حوله. Je flotte au-dessus de moi. Je vois des gens, je sais pas ce qui se passe. Je suis au-dessus de mon corps, mais je me vois. Je me vois souffrant, je me vois vraiment avec vraiment souffrant sur la table. Et là, je me vois. Je suis moi au-dessus de mon corps. Et ثانيا، مروره بعد ذلك بنفق نوراني ضيق ومشاهدته وتواصله مع بعض من مات من أقربائه. On est ici. Au bout d'un petit moment, j'ai vu au fond de ce tunnel une lumière. Et puis plus je me suis approchée de cette lumière, plus elle était vive, plus elle était forte. Et en même temps... أنا ممكن أقول ده أحلام، أو ممكن الناس بتسمعني دلوقتي تقول ده أحلام، أنت يا ابني عيان وكنت بتحلم. ثالثا، شعور المريض بأنه قد مات فعلا، ولكنه يندهش لتوقد ذهنه ووعيه الشديد بما حوله. كأنك واقفة في السقف. شايفة تحت، شايفة الأوضة من تحت، وشفت الدكتور عمر بيجري في خرج من أوضة العمليات، دخل الأوضة، شفت الدكتور شريف جوهر وهو بيقول له الحق يا دكتور شريف، فجري دكتور شريف بص عليا. De tout savoir, de tout connaître, de savoir tout sur l'univers, sur le monde, sur les choses. Je comprenais de là tout. Et avec un bonheur incroyable. Et je comprenais tout et je savais expliquer tout. Et je me rendais compte aussi que ce qui me paraissait si compliqué avant était tout à fait simple. رابعا، يتم إخبار المريض بأن ساعة وفاته الحقيقية لم تحن بعد، لذا فعليه العودة إلى جسده. وهنا يذكر الكثير ممن خاضوا تلك التجربة بأنهم كانوا يقاومون العودة ويشعرون السعادة ويفضلون البقاء في الجانب الآخر. Mais dis donc, t'as rien à faire ici, c'est pas ta place, faut que tu t'en ailles. Mais moi, pas du tout, je suis très bien là, je veux pas partir, je veux pas m'en aller, c'est super ici. Et en fait, j'ai été
traversé comme un faisceau d'énergie. Enfin, je veux dire, Je suis tellement heureux que je ne veux plus revenir. Arrêtez de pleurer, de prier, c'est inutile. Et mes parents, je les voyais tristes. Mais il ne faut pas qu'ils soient tristes. Alors j'essayais, toujours par la pensée, de leur dire mais je suis bien, moi, ne pleurez pas. خامسا وأخيرا تعرض للمرء في شكل شريط سينمائي أغلب الأحداث التي مر بها في حياته. Qu'est-ce que t'as à faire voir? Instantanément, j'ai revu plein de scènes de ma vie. Des scènes certaines agréables, d'autres moins agréables. Et ce qui est très particulier quand moi j'ai revu ça, si vous voulez, c'est comme si on est spectateur, mais c'est-à-dire qu'on est détaché. C'est l'objectivité totale. Vous savez, quand on dit il faut prendre du recul, être objectif, là c'est l'objectivité totale. On est dans le ressenti de la scène, c'est-à-dire soit l'autre ou les autres quand il s'agit de plusieurs. C'est-à-dire qu'on ressent à la fois ce que nous on a été et ce qui s'est passé pour l'autre ou les autres. فكيف يا ترى يمكن تفسير التشابه المحير لكل شهادات هؤلاء الناس الذين عاشوا تجربة الموت الوشيك؟ وهل هناك تفسير علمي منطقي لهذه الظاهرة؟ يرى الروحانيون وأصحاب النظرية الدينية بأن تجربة الموت الوشيك هي دليل علمي على أن هناك حياة بعد الموت، وذلك بدليل أن كل هذه الشهادات جاءت مطابقة للصورة الدينية لما بعد الموت، من التقاء بالأموات الذين سبقونا وعرض لأعمالنا الدنيوية بدقة متناهية، كما أن الشهادات التي تقول بارتفاع في السماء جاءت متطابقة لأطروحة الدين التي تقول بارتفاع أرواحنا في السماء. علماء ألمان أثبتوا بالتجربة العلمية وجود حياة أخرى بعد الموت، وهو الأمر الذي من شأنه أن يحدث جدلا علميا غير متناهي. بعض العلماء يفضلون أن تكون المعادلات العلمية هي البرهان على الحياة التي تأتي بعد الموت، دون الارتكاز على أسس الدين الذي وضح تفاصيل هذه الحياة من الناحية الشرعية. في حقيقة الأمر لا يمكن للعلم أن يفسر في النهاية سبب امتلاك بعض الأشخاص لخبرة قريبة من الموت، وهذا لا يعني أن التفسيرات العلمية الحالية غير صحيحة، ولكن فتجربة الاقتراب من الموت معقدة وغير ذاتية ومشحونة عاطفيا، وهذا ما يجعل دراستها دراسة علمية حقا صعبة المنال. ومع ذلك فالعلم الطبي يقدم أدلة دامغة على أن العديد من الجوانب المتعلقة بتجربة الاقتراب من الموت هي فيزيولوجية ونفسية بطبيعتها، ولا علاقة لها بخوض تجربة الموت من عدمه. فقد وجد العلماء أن أدوية الكيتامين والبيس بي يمكن أن تخلق أحاسيس في المستخدمين لها يمكن أن تكون مطابقة للعديد من تجارب الاقتراب من الموت. D'autres parlent des effets secondaires de certains psychotropes, comme la kétamine ou le LSD. كما أن آثار الصدمة ونقصان الأكسجين المتدفق إلى الدماغ قد يخلق إحساسا بالارتفاع في الفضاء الذي يحسه أصحاب هذه التجارب. Neurologues évoquent de nombreuses hypothèses, comme la conséquence de l'anoxie du cerveau, c'est-à-dire la privation d'oxygène. ورغم كل هذا فإن موضوع تجارب الموت الوشيك يظل موضوعا دسما وغامضا، ويحتاج إلى المزيد من الأبحاث والدراسات للكشف عن حقيقته، سواء كانت تأكيدا على الحياة بعد الموت ومجرد آثار جانبية لا علاقة لها بهذا.